أهلا بيكم في حلقة خاصة من بودكاست حكايات زمان. أول حلقة لينا بنعلن فيها عن برنامجنا الجميل ده. النهاردة معانا قصة فارس من فرسان الإسلام، بطل ما يتنسيش، سيدنا خالد ابن الوليد، سيف الله المسلول. رحلة مليانة شجاعة وحكمة وتاريخ مجيد. زمان معاكم عمو خالد، ومعايا ليلى الجميلة اللي بتحب تسمع وتحكي. وعليكم السلام يا عم خالد. أنا مستنية جدا أسمع عن بطلنا النهاردة، سيدنا خالد ابن الوليد. حلوة قوي يا ليلى. يلا نبدأ من الأول. خالد ابن الوليد اتولد في مكة حوالي سنة 592 ميلادية في عيلة قريشية مرموقة. أبوه كان الوليد بن المغيرة، واحد من أغنى وأقوى تجار مكة. يعني كان ابن مال وكان عايش في بيت كبير؟ بالظبط، بس مش بس كده، خالد كان شجاع وقوي من هو صغير. اتعلم ركوب الخيل والمبارزة وتربى على أصول القتال اللي كانت مهارة مهمة لشباب قريش. كان بيحب الحروب من بدري كده؟ كان فارس من نوع خاص، وفعلا شارك في معارك قبل الإسلام، بس دي قصة هنحكيها بعدين. المهم إن خالد كان معروف بقوته وشجاعته حتى وسط قريش. طب كان عنده إخوة أو إخوات؟ أيوة، عنده إخوة وعيلة كبيرة، وكان محبوب ومحترم بينهم. طب كان علاقته بالناس عاملة إزاي؟ اجتماعي ولا منعزل؟ كان محبوب وسط شباب مكة، قوي الشخصية، وكان دايما في وسط الأحداث سواء في التجارة أو الأمور الاجتماعية. يا عم خالد، كان في حاجة مميزة في طفولته أو شبابه؟ أكيد، خالد كان معروف بشجاعته الكبيرة، وكان سريع الحركة وقوي في القتال وذكي جدا في اتخاذ القرارات. في قصة بتقول إنه لما كان صغير كان بيشارك في الدفاع عن مكة ضد أعداء القبيلة. يعني من صغره كان فارس. بالظبط يا ليلى، وده خلاه يحصل على مكانة كبيرة في مكة قبل حتى ظهور الإسلام. نفسي أعرف كان بيعمل إيه قبل ما يسلم، وهل كان مع النبي ولا ضده؟ سؤال مهم. خالد في البداية كان من أكبر المعارضين للنبي محمد صلى الله عليه وسلم. في مكة كتير من قريش كانوا شايفين دعوة النبي تهديد لمكانتهم. يعني كان بيحارب المسلمين؟ بالظبط، خالد شارك في معركة أحد سنة 625 ميلادية، وكان من قادة جيش قريش ضد المسلمين. معركة أحد دي كانت عاملة إزاي؟ دي معركة كبيرة حصلت في جبل أحد قريب المدينة المنورة، وكان فيها مواجهات عنيفة. وكان موقفه فيها شخصياً إيه؟ كان شجاع ومقاتل ما بيخافش، بس للأسف كان بيحارب في صفوف اللي كانوا ضد الإسلام. هل كان ليه خلاف شخصي مع النبي في الفترة دي؟ مش خلاف شخصي، بس كان ضده من ناحية الموقف السياسي والاجتماعي. هل كان عنده أصدقاء أو أقارب في صف المسلمين؟ مع الوقت بدأ كتير من أهل مكة يسلموا، وكان في توترات كبيرة، لكن خالد ظل معارض لفترة. طب إيه اللي خلاه يغير رأيه؟ دي قصة جميلة. لما شاف قوة إيمان المسلمين وشجاعتهم في الحروب، وكمان لما التقى بالنبي في المدينة حس بصدق الرسالة. يعني التحول حصل من تجارب ومواقف. بالظبط، خالد ما أسلمش من غير تفكير، لما اتأكد أسلم بكل قوة. ده درس مهم، إن الإنسان لازم يكون مفتوح للتغيير. بالظبط يا ليلى، وعلشان كده هنتكلم عن أهم لحظة في حياة سيدنا خالد بن الوليد، إسلامه وتحول حياته 180 درجة. أنا متحمسة جداً، حصل إزاي إسلامه وهل كان سريع في تقبل الإسلام؟ القصة بدأت لما خالد حضر معركة الخندق في السنة الخامسة للهجرة. هنا شاف قوة المسلمين وإيمانهم اللي ما بينكسرش حتى في أصعب الظروف. يعني كان بيقيس قوة الدين من أفعاله؟ بالظبط، وكمان لما تقابل بالنبي حس بنور الإيمان جوه قلبه، وده أثر فيه جدا. في موقف معين خلاه يتغير فجأة؟ أيوة، في معركة الخندق لما شاف صبر المسلمين رغم الحصار، فهم إن الرسالة حقيقية، والإسلام مش كلام بس، ده فعل وصبر وإيمان. طب لما أسلم رد فعل قريش كان إيه؟ كانت صدمة كبيرة لأنه كان من كبار المعارضين، بس إسلامه كان نقطة تحول عظيمة، وبقى من أعظم مدافع الإسلام، ولقبوه سيف الله المسلول. لقب عظيم، استخدم قوته دي في خدمة الإسلام؟ أكيد، شارك في كل الغزوات بعد إسلامه، وقاد جيوش المسلمين بحكمة، وساعد في نشر الإسلام في الجزيرة العربية.
كانت علاقته بالنبي عاملة إزاي بعد كده؟ النبي كان بيحبه ويحترمه جدا، وكان يثق فيه ثقة كبيرة، وكمان قال كلام كتير يمدحه. يعني كان مش بس مقاتل، ده كان ليه مكانة روحية ومعنوية كبيرة. بالظبط، كان فارس مخلص وقائد حكيم، ورحلته بتعلمنا إن مهما كانت البداية، التوبة والتغيير يقدروا يغيروا حياة الإنسان. أنا مبسوطة أوي أسمع القصة دي، ومستنية أعرف عن معاركه وبطولاته بعد كده. يلا بينا، هنتكلم عن معركة مؤتة مسلمين. جهزتي نفسك للكلام عن أول معارك سيدنا خالد؟ معركة مؤتة كانت بداية بطولاته الكبيرة. أكيد يا عمو خالد، سمعت إنها كانت معركة صعبة جدا، ممكن تحكيلي عنها؟ طبعاً، معركة مؤتة حصلت في السنة الثامنة للهجرة، وكانت بين جيش المسلمين وجيش الروم البيزنطي، وكانت معركة مصيرية. ليه كانت مهمة؟ دي كانت أول مواجهة كبيرة بين المسلمين وقوات إمبراطورية كبيرة زي الروم. القائد الأول استشهد، وخالد تولى القيادة رغم إنه ما كانش من القادة الكبار وقتها. يعني خالد استلم القيادة فجأة؟ بالظبط، وبعد استشهاد القادة، النبي أمر خالد يقود الجيش، وده كان تحدي كبير لأنه كان شاب. والنتيجة كانت إيه؟ المعركة كانت صعبة، بس خالد بذكائه وشجاعته سحب الجيش بطريقة منظمة ومنع هزيمة أكبر، وده أكسبه احترام كبير. ده كان موقف بطولي بجد. بالظبط، ومن بعدها لقبوه سيف الله المسلول، لأنه بقى رمز القوة والشجاعة. شارك في معارك تانية؟ أيوة، شارك في غزوات تانية، وكان ليه دور كبير في فتح مكة وضم الجزيرة تحت راية الإسلام. كان عنده استراتيجيات معينة؟ خالد كان قائد عبقري، بيعرف يخطط ويستغل نقاط ضعف العدو، وده خلاه يحقق انتصارات كبيرة حتى بفرق قليلة. متحمسة أسمع أكتر عن معاركه في عهد الخلفاء. إن شاء الله في الجزء الجاي هنتكلم عن عهد أبو بكر وعمر ودور خالد في الفتوحات. ويلا بينا نتكلم عن أعظم فترة في حياة سيدنا خالد، وهي فترة خلافة أبي بكر وعمر وفتوحات المسلمين. جاهزة يا عمو خالد، إيه كانت مهمه وقتها؟ خالد بقى القائد العسكري الأعلى، وشارك في معارك حاسمة زي اليرموك ضد الروم والقادسية ضد الفرس. سمعت كتير عن معركة اليرموك، قصتها إيه؟ كانت معركة حاسمة في بلاد الشام سنة 636 ميلادية. خالد بخبرته قدر يحقق انتصار صاعق على الجيش البيزنطي. كان ليه دور في تنظيم الجيش ولا بس بيقاتل؟ كان قائد عبقري في التخطيط والتنظيم، استخدم استراتيجيات مبتكرة زي التحركات السريعة والتضليل على العدو. ومعركة القادسية؟ دي كانت معركة مهمة ضد الفرس، وخلت المسلمين يسيطروا على العراق. خالد شارك كمستشار عسكري، وكانت خبرته مهمة جدا. كان ليه مكانة كبيرة بين الناس والخلفاء؟ أكيد، أبو بكر وعمر كانوا يثقوا فيه جدا بسبب نجاحاته وشجاعته. في مواقف بارزة من المعارك دي؟ في كتير، مثلا في اليرموك خالد كان في طليعة المحاربين، وقاد الهجوم في اللحظات الحرجة وأنقذ الجيش. ده بطل تاريخي بجد. صحيح، وده السبب اللي خلى الناس تحده وتعتبره مثال للشجاعة والوفاء. بعد كل الفتوحات دي كان وضعه إزاي في نهاية الخلافة؟ رغم بطولاته، خالد اتعرض لمواقف صعبة واتعزل من القيادة في عهد عمر لأسباب سياسية. يعني مش كل حاجة كانت سهلة عليه. بالظبط، بس رغم كده خالد فضل رمز للفروسية والشجاعة. نفسي أعرف عن آخر أيامه وإرثه. يلا نتكلم في آخر جزء في الحلقة دي عن حياة سيدنا خالد، ونخلص قصة بطولته وإرثه. يا سلام، بعد كل الحروب كان عايش إزاي في آخر أيامه؟ خالد عاش حياة بسيطة نسبياً رغم شهرته. بعد ما عزلته القيادة العسكرية في عهد الخليفة عمر بن الخطاب، رجع إلى المدينة وفضل يعيش فيها بهدوء وكرامة. هل كان ليه نشاط سياسي أو اجتماعي في المدينة؟ خالد فضل يتفرغ للعبادة والتأمل، وابتعد عن السياسة، وكان محبوب ومحترم من الجميع رغم إنه ما كانش بيحب الظهور. ومتى توفى سيدنا خالد؟ توفى سنة 641 ميلادية عن عمر يناهز حوالي 49 سنة، ودفن في المدينة المنورة. وده كان نهاية حياة بطولية حقيقية. بالضبط، خالد بن الوليد ترك إرث عظيم في التاريخ الإسلامي، هو مثال للشجاعة، القيادة والإخلاص. إيه أهم الدروس اللي ممكن نتعلمها من حياته؟ الدروس كتيرة.
أهمها إن الإنسان ممكن يغير حياته مهما كان ماضيه بالإيمان والعمل الجاد، وكمان إن الشجاعة مش بس في القتال لكن في مواجهة التحديات والتغيير. شكراً يا عمو خالد على القصة الرائعة دي، وأنا متأكدة إن المستمعين استفادوا جداً. أنا كمان بشكرك يا ليلى، وأشكر كل اللي سمعونا، ونتمنى إن قصة خالد بن الوليد تكون ملهمة للجميع. إن شاء الله نسمع قصص جديدة قريب. إن شاء الله، وإلى اللقاء في حكايات زمان.